انا نظفت الاي سي ده. شايف في اي رجول عاليه؟ انت نظفت الاي سي ده، ايه دي؟ سايبها ليه؟ الرجل الكبيره دي سايبها ليه؟ تاني حاجه، ايه دي؟ الرجل الكبيره دي سايبها ليه؟ الارجل دي سايبها ليه؟ دي ودي الزيادات في القصدير دي. تاني حاجه، بص يا باشا، الشيلد بتاعك معلم في البدات ازاي؟ عارف ده معناه ايه؟ انك ماشي بتمسح بالشيلد وسن الكاوية بتاعك مش مسخن الشيلد كله، او في فرع طالع من الشيلد كده مش واصل له سخونه، فانت عديت لحم في الباده، او ممكن تكون الباده دي ارضي لان الارضي بيحتاج حراره عاليه، فالشيلد مسك في الباده وانت مشيت شديت الشيلد. يعني الشيلد كان لاحم هنا وانت شديته نزعته من اللحام نزع. ده غلط جدا. ده ممكن لو اللحام كان اقوى سنه صغيره كان طلع لك بالباده. فلما تلاقي العلامات دي، العلامه دي والعلامه دي، ده الشيلد كان لحم مع الباده، انت كده ما كنتش بتنظف. ده بسبب ايه؟ ان الشيلد فتح منك، او ان الكاويه بتاعتك مش راكبه على، مش محطوطه على الشيلد كله، او بتشتغل ببوز الكاويه الصغير. انت المفروض وانت بتنظف بالشيلد تستخدم اسخن حته في الكاويه بتاعتك اللي هي اكبر حته. الناس اللي تقولك انا عايز سن كاويه رفيع، سنون الكاويه رفيعه مش كويسه. انت محتاج سن كاويه تخين، السن الرفيع ده عشان تلحم بيه جامبر صغير الكلام ده كله، انما في التنظيف انت محتاج سن كاويه كبير ضخم، يا اما تستخدم اتخن حته في السلك. فده كده ده خطر، ده خطر اهو. كل ده الزيادات دي لازم تتشال. بص شايف انت بتعرض نفسك لانك تشيل البدات وانت بتنظف اهو. فلازم تستخدم اسخن حته في الكاويه، وتبقى مراقب الشيلد وهو بيتحرك. ما تشدش الشيلد وهو مش سخن، يعني في ناس تروح رافعه الكاويه وبعد كده شد الشيلد، لا. كل شويه انت بتنظف. اتفضل يا باشا. هاجي بالشيلد وباسخن حته في اتخن حته في الكاويه، وهقف واستنى الشيلد يسخن، بعد كده هتحرك اهو. شفت الفرق؟ شايف الرجول اتمسحت ازاي؟ هتكمل بقى الباقي.